أقصد بيت أو بيتين. في تلك الساعة من شهوات الليل وعصافير الشوك الذهبية تستجلي أمجاد ملوك العرب القدماء، وشجيرات البر تفيح بدفء مراهقة بدوية، يكتظ حليب اللوز ويقطر من نهديها وأنا تحت النهدين إناء. في تلك الساعة حيث تكون الأشياء بكاء مطلق كنت على الناقة مغمورا بنجوم الليل الأبدية أستقبل روح الصحراء. يا ذا البدوي الضالع بالهجرات تزود قبل لقاء الربع الخالي بقصرة ماء. بعدين تجي مقالات طبعا طويلة. أقسمت بتاريخ الجوع ويوم السغبة لن يبقى عربي واحد إن بقيت حالتنا هذه الحالة بين حكومات الكسبة. القدس عروس عروبتكم، فلماذا أدخلتم كل زنات الليل إلى حجرتها ووقفتم تسترقون السمع وراء الأبواب لصرخات بكارتها وسحبتم كل خناجركم وتنافختم شرفا وصرختم فيها أن تسكت صونا للعرض؟ فما أشرفكم أولاد القحبة هل تسكت مغتصبة؟ أولاد القحبة لست خجولا حين أصارحكم بحقيقتكم إن حظيرة خنزير أطهر من أطهركم. تتحرك دكة غسل الموتى أما أنتم لا تهتز لكم قصبة. الآن أعريكم في كل عواصم هذا الوطن العربي قتلتم فرحي، في كل زقاق أجد الأزلام أمامي أقيء لهذا الأسلوب الفج. وفي بلد عربي كان مجرد مكتوب من أمي يتأخر في أروقة الدولة شهرين قمريين. تعالوا نتحاكم قدام الصحراء العربية كي تحكم فينا. أعترف الآن أمام الصحراء بأني مبتذل وبذيء وحزين كهزيمتكم. يا شرفاء مهزومين ويا حكاما مهزومين ويا جمهورا مهزوما، ما أوسخنا ما أوسخنا ما أوسخنا ما أوسخنا ونكابر لا أستثني أحدا. القدس عروس عروبتكم. يا قاتلتي بكرامة خنجرك العربي أهاجل في القفر وخنجرك الفضي بقلبي وأولادي عشقتني بالخنجر والهجر بلادي. ألقيت مفاتيحي في دجلة أيام الوجد وما هاد هنالك في الغربة مفتاح يفتحني. هذا أتكلم من قفلي. من أقفل بالوجد وضاع على أرصفة الشام سيفهمني. من كان مخيما يقرأ فيه القرآن بهذا المضغ العربي سيفهمني. من لم يتزور حتى الآن وليس يزاود في كل مقاهي الثوريين سيفهمني. من لم يتقاعد كي يتفرغ للغو سيفهم أي طقوس للسرية في لغته، وسيعرف كل الأرقام وكل الشهداء وكل الأسماء. وطني علمني أن أقرأ كل الأشياء. وطني علمني أن حروف التاريخ مزورة حين تكون بدون دماء. وطني علمني أن التاريخ البشري بدون الحب عويلا ونكاحا في الصحراء. وطني، هل أنت بلاد الأعداء؟ وطني،
هل أنت بلاد الأعداء؟ هل أنت بقية داحس والغبراء؟ وطني أنقذني، رائحة الجوع البشري مخيفة. أنقذني من مدن يصبح فيها الناس مداخن للخوف وللذبل مخيفة، من مدن ترقد في الماء الآسن كالجاموس الوطني وتجتر الجيف. أنقذني كضريح نبي مسروق. في هذه الساعة في وطني تجتمع الأشعار كعشب النار، وترضع في غفرات البر صغار النوق. يا وطني المعروض كنجمة صبح في السوق، في العلب الليلية يبكون عليك، ويستكمل بعض الثوار رجولتهم ويهزون على الطبلة والبوق. أولئك أعداؤك يا وطني، من باع فلسطين سوى أعدائك أولئك يا وطني، من باع فلسطين وأسرى بالله سوى قائمة الشحاذين على عتبات الحكام ومائدة الدول الكبرى. فإذا أذن الليل تطق الأكواب بأن القدس عروس عروبتنا. أهلا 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 أهلا، القدس عروس عروبتكم. فإذا أذن الليل تطق الأكواب بأن القدس عروس عروبتنا. أهلا أهلا، من باع فلسطين سوى الثوار الكتبة. أقسمت بأعناق أباريق الخمر وما في الكاس من السم، وهذا الثوري المدخم بالصدف البحري ببيروت تكرش حتى عاد بلا رقبة. أقسمت بأعناق أباريق الخمر وما في الكاس من السم، وهذا الثوري المدخم بالصدف البحري ببيروت تكرش حتى عاد بلا رقبة. أقسمت بتاريخ الجوع ويوم السغبة، لن يبقى عربي واحد إن بقيت حالتنا هذه الحالة بين حكومات الكسبة. القدس عروس عروبتكم، فلماذا أدخلتم كل زنات الليل إلى حجرتها، وسحبتم كل خناجركم وتنافختم شرفا، وصرختم فيها أن تسكت صونا للعرض، فما أشرفكم أولاد القحبة هل تسكت مغتصبا. أولاد الفعلة، أولاد الفعلة لست خجولا حين أصارحكم بحقيقتكم. إن حظيرة خنزير أطهر من أطهركم، تتحرك دكة غسل الموتى، أما أنتم لا تهتز لكم تصبة. الآن أعريكم، في كل عواصم هذا الوطن العربي قتلتم فرحي، في كل زقاق أجد الأزلام أمامي. أصبحت أحاذر حتى الهاتف، حتى الحيطان، وحتى الأطفال. أطيع لهذا الأسلوب الفج، وفي بلد عربي كان مجرد مكتوب من أمي يتأخر في أروقة الدولة شهرين قمريين. تعالوا نتحاكم قدام الصحراء العربية كي تحكم فينا. أعترف الآن أمام الصحراء بأني مبتذل وبذيء كهزيمتكم. يا شرفاء المهزومين، ويا حكام المهزومين، ويا جمهورا مهزوما، ما أوسخنا ما أوسخنا ما أوسخنا ما أوسخنا، ونكابر ما أوسخنا، لا أستثني أحدا. هل تعترفون أنا قلت بذيء رغم بنفسجة الحزن وإيماض صلاة الماء على سكري، وجنوني للضحك بأخلاق الشارع والسكنات ونحس الفخذ الملصق في باب المذهب؟
يا جمهورا في الليل يداوم في قبو مؤسسة الحزن، سنصبح نحن يهود التاريخ وناوي في الصحراء بلا ماوى. هل وطن تحكم الأفخاذ الملكية هذا وطن أم مبغى؟ هل وطن تحكم الأفخاذ الملكية هذا وطن أم مبغى؟ هل أرض هذه الكرة الأرضية أم وجر ذئاب؟ ماذا يدعى القصف الأممي على هانوي؟ ماذا تدعى سمة العصر وتعريس الطرق السلمية؟ ماذا يدعى استمناء الوضع العربي أمام مشاريع السلم وشرب الأنخاب مع السافي فورد؟ ماذا يدعى أن تتقنع بالدين وجوه التجار الأمويين؟ ماذا يدعى الدولاب الدموي ببغداد؟ ماذا تدعى الجلسات في الأمم المتحدة؟ ماذا يدعى إرسال الجيش الإيراني إلى قابوس؟ وقابوس هذا سلطان وطني جدا لا تربطه رابطة ببريطانيا العظمى. وخلافا لأبيه ولد المذكور من المهد ديمقراطيا، ولذاك تسامح في لبس النعل ووضع النظارات. فكان أن اعترفت بمآثره الجامعة العربية يحفظها الله. ماذا يدعى إرسال الجيش الإيراني إلى قابوس؟ وقابوس هذا سلطان وطني جدا لا تربطه رابطة ببريطانيا العظمى. وخلافا لأبيه ولد المذكور من المهد ديمقراطيا، ولذاك تسامح في لبس النعل ووضع النظارات. فكان اعترفت بمآثره الجامعة العربية يحفظها الله. وإحدى الصحف الإمبريالية قد نشرت عرض سفير عربي يتصرف كالمومس في أحضان الجنرالات وقدام حفاة صلالة. ولمن لا يعرف أن الشركات النفطية في السكنات هناك يراجع قدرته العقلية. ماذا يدعى هذا؟ ماذا يدعى أخذ الجزية في القرن العشرين؟ ماذا تدعى تبرئة الملك المرتكب السفلس في التاريخ العربي ولا يشرب إلا بجماجم أطفال البقعة؟ أصرخ فيكم، أصرخ أين شامتكم إن كنتم عربا بشرا حيوانات؟ فالذئبة حتى الذئبة تحرس نطفتها، والكلبة تحرس نطفتها، والنملة تعتز بثقب الأرض. وأما أنتم فالقدس عروس عروبتكم. القدس عروس عروبتكم، فلماذا أدخلتم كل السيلانات إلى حجرتها؟ ووقفتم تسترقون السمع وراء الأبواب لصرخات بكارتها، وسحبتم كل خنازيركم وتنافختم شرفا، وصرختم فيها أن تسكت صونا للعرض. فأي قرون أنتم؟ أولاد قراد الخيل كفاكم صخبا، خلوها دامية في الشمس بلا قابلة، ستشد ضفائرها وتقي الحمل عليكم، ستقي الحمل على عزتكم، ستقي الحمل على أصوات إذاعتكم، ستقي الحمل عليكم بيتا بيتا، وستغرز أصبعها في أعينكم. أنتم مغتصبية، حملتم أسلحة تطلق للخلف، وثرثرتم ورقصتم كالذبابة. كوني عاقرة أي أرض فلسطين، كوني عاقرة أي أم الشهداء من الآن، فهذا الحمل من الأعداء دميم ومخيف. لن تتلقح تلك الأرض بغير اللغة العربية. يا أمراء الغزو فموتوا، سيكون خرابا، سيكون خرابا، سيكون خرابا، سيكون خرابا. هذه الأمة لا بد لها أن تأخذ درسا في التخريب.